مرحبا بكم اعزائي المشاهدين في حلقه جديده على قناتنا جديل سبورتس. طبعا زي ما اتكلمنا مع حضراتكم عن تحليل مباراه البرتغال والمغرب، خلينا نتكلم بقى مع حضراتكم عن تحليل مباراه فرنسا وانجلترا، واللي انتهت طبعا بتاهل المنتخب الفرنسي على حساب المنتخب الانجليزي، واللي على اثارها طبعا خرج هاري كين. بقى زي ما حضراتكم شفتوا الناس كانت زعلانه ان هاري كين خرج وعيط زي نيمار وحصل رونالدو والكلام ده كله، ولكن خلينا نتكلم في عده نقاط هامه وفنيه عاليه جدا. اول حاجه ان بدايه ان المنتخب الانجليزي اترك الاستحواذ كاملة للمنتخب الفرنسي، واترك الحرية تحركات مبابي ونص الملعب اللي تمكن المنتخب الفرنسي بالسيطرة عليه. فعايزين نتكلم ان هنا المنتخب الفرنسي اثبت ان هو نقدر نقول ايه، لما بيلعب بجدية بيكسر الدنيا، ولما فعلا لما في منتصف الشوط الثاني في الدقيقة من 70 ل 75 من 60 ل 72 اثبت ان المنتخب الفرنسي رجع بسيناريو المنتخب الفرنسي في 2018 والقدره الدفاعيه والتكتيكيه والاستحواذ على وسط الملعب والى اخره من فنيات عاليه. ولكن عايزين نتكلم عنه ان ان انجلترا سابت الاستحواذ لفرنسا والقدره على التعامل مع الثنائيات، وخصوصا التعامل مع مهارات امبابي وتحركاته من الشمال لليمين. فعايزين نتكلم وسط الملعب بتاع انجلترا خلى امبابي بدل ما هو كان فيه 2 لاصقين ليه مع فنيات امبابي من هنا، امبابي يروح في اليمين يجي هم معاه، امبابي يروح في الشمال، هم الاثنين اللي معاه ناحيه ثانيه يعملوا يعني كان ثلاثي. وبالتالي كان انجلترا عامله فنيات عاليه جدا باللعب على امبابي وتقفيل عليه بصوره كبيره جدا، وان وسط الملعب الى حد ما كان متماسك بالثلاثي اللي كانوا بيلعبوا بيه والثنائي في بعض الاحيان، يعني كان بيحاول من 4-2-3-1 او 4-3-3. فكان وسط الملعب عنده قدره كبيره جدا على الامساك بالكوره من نصف الملعب الخاص المنتخب الفرنسي. تمام. بالنسبه بقى للجزئيه الثانيه ان تشواميني سدد من بعيد وهدف احرز الهدف الاول، ودي نقطه مهمه جدا ان المنتخب الفرنسي قدر يستغل زياده تشواميني، واللي ريال مدريد استغلوا فيه واستثمر فيه الفلوس ان هو قدر بيسدد من بعيد ومسافه كبيره جدا، خصوصا ان بعض اللاعبين بتخاف تسدد من بعيد وقدرتها على الاستحواذ بالكوره واللعب بصوره تكتيكيه عاديه، ولكن تشواميني قدر يسدد من بعيد وقدر يخترق الحصون الفرنسيه وحصون الانجليزيه يحرز الهدف الاول. بالاضافه الى بقى عايزين نقطه تحول المباراه، يعني بعد التحول من الهدف من 1-0 للمنتخب الفرنسي، انجلترا بقى اظهرت تكتيك مختلف تماما، وهو ان انجلترا ضغطت لعبت على نقط ضعف لفرنسا، وخصوصا هاري كين شامينو وعمل هدف التعادل. هو كان فيه تكتيك اللي هو من هاري كين وإيباميانو الاثنين كانوا مع بعض في الهدف الاول، وبالتالي حصل ثنائيات بقى، ابتدى نشوف ثنائيات للمنتخب الانجليزي، ابتدى يحصل عرضيات، ابتدى يحصل استحواذ وسط الملعب، ابتدى يحصل تسديدات من خارج ال 18، وده ادى للمنتخب الانجليزي رجع في المباراه مره اخرى، ولكن دون جدوى في الاخر ان هاري كين في اخر المباراه ضيع ضربه جزاء، وهنتكلم عنها بس في الشوط الاخير. ده الجزئيه الثالثه. الجزئيه الرابعه بعدها اظهر بقوه المنتخب الانجليزي، قوته على الاستحواذ بالكوره وعلى قوه التسديد زي ما قلنا لحضراتكم، خصوصا من ناحيه تشاوميني، وان القدره القتاليه العاليه للمنتخب الانجليزي في النقل الهجومي من الدفاع للهجوم عن طريق كونتر اتاك، وعن طريق التنوع من وسط الملعب، وعن طريق اللعب على الاطراف، وعن طريق الاعتماد على الاجنحه ومساعده الاجنحه للباكات والعكس. تمام. عندنا برضو في 3 علامات استفهام على بوكا ساكا وخروج فيل فودن وهاري كين، ده ضربه جزاء. بوكا ساكا هو من افضل اللعيبه للمنتخب الانجليزي، وفودن من افضل اللعيبه، ولكن عندنا علامه استفهام كبيره جدا على خروجهم مش عايزين نعلق عليها، ده جزئيه فنيه للمدرب، ولكن نحن وجهه نظرنا ان الاثنين كانوا عاملين اداء مهم جدا في وسط الملعب والشق الهجومي والدعم الدفاعي الهجومي للمنتخب الانجليزي. وبالتالي اختصارا عايز تعرف ايه اللي في الفيديو وايه اللي خلى المنتخب الانجليزي يخرج من اللقاء، ان المنتخب الفرنسي لما بيلعب بجديه كبيره جدا ولما بيقدر يلاقي نفسه من هجوم للدفاع بمنتخب شرس جدا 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 في جميع النواحي التكتيكيه في الملعب، وبالتالي قدر المنتخب الفرنسي ان هو يخلص المباراه لصالحه، وطبعا بفضل ضربه الجزاء لهاري كين، ولكن المنتخب الفرنسي لما يكون عنده شق هجومي تكتيكي عالي والتناول بالكره عالي جدا بيقدر ان هو يحرز المباراه لصالحه ويقدر يخلص المباراه، عكس المنتخب البرازيلي اللي لعبه برعونه عاليه جدا. وبكده نكون وضحنا مع حضراتكم بعض الملامح الفنيه البسيطه وتعليقنا بشكل عام على المباراه، ويبقى كده وصلنا مع حضراتكم نهايه حلقتنا. فعجبتك الحلقه مش هتبقى خطوات اللايك الجميل في الفيديو، ودعم صفحتنا على البيج على الفيسبوك والتيك توك، هتلاقي في الديسكربشن تحت. كان معاكم محمد جد الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام.